السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. وياكم عبد الرزاق من قناة سوبر عراق، واهلا وسهلا بكم فيديو جديد بالقناة. هذا الفيديو حبيت اشرح لكم طريقة ارسال رسائل للشركة في حال اذا كان عندك مشكلة او ما كنت تقدر تدز رسائل لهم. ان شاء الله راح نحلها بهذا الفيديو. اول شي نروح على المساعدة والدعم، نشوف هنا ما راح يطلع لنا زر الرسائل، واذا رحنا على اي وحدة من هذولي وراح ندوس لا، ما راح يطلع لك زر اتصل بنا. فراح احل لكم هذه الشغلة ان شاء الله بخطوات بسيطة. اول شي راح نحتاج برنامج تغيير موقع، وانصحك ببرنامج سايفون. برنامج سايفون برنامج مشهور واقدر اضمن لك اياه اكثر من غير برامج. فاول شي راح تحتاجه انك تشغل برنامج سايفون، فنروح نشغله للبرنامج. نروح نفتح السايفون وندوس لابدأ. اذا اول مرة راح تشغله للبرنامج راح تطلع لك نافذة حوار يقول لك هل تثق في هذا البرنامج؟ انت تقول له نعم اثق وتعطيه موافق. البرنامج لا هكر ولا فيروس ولا شيء، مجرد انه يغير موقعك الى موقع ثاني حتى تقدر تحكي ويا اي شخص من عندهم. فاول شيء راح ننتظره انه يخلص تحميل، يخلصها. من تطلع لك هيك اعلانات وهاي السوالف اعرف ان البرنامج اشتغل، ويطلع لك حرف P فوق وبصفه مفتاح. فهسه نروح نشغلها للعبة. راح نرجع ونطلع من كل شيء، دوس رجوع. راح نشغل اللعبة مرة ثانية بشكل جديد، لا راح تحتاج مسح بيانات ولا شيء ثاني. فهسه احنا اشتغلت عندنا اللعبة وبرنامج سايفون يشتغل عندنا. مشكلة هذا البرنامج انه يسوي الانترنت بطيء، فتحمل شوية. فنروح على الاعدادات، على المساعدة والدعم، نضغط. اذا ما طلعت لك هنا زر او صورة رسالة، فادخل على اي وحدة من هذولي واضغط لا، راح يطلع لك زر اتصل بنا مثل هذا الموجود هنا. هنا تدوس عليه، هنا تكتب اي مشكلة عندك، اذا تحب اكتب البريد الالكتروني مالتك. هذا كان درسنا لهذا اليوم، اتمنى تعلمتوا من عنده واستفاديتوا، ولا تنسون زر ال like والاشتراك بالقناة. كان وياكم عبد الرزاق من قناة.